عمالقة التكنولوجيا، تشكيل المستقبل على الأرض وما وراءها. إيلون ماسك وستيف جوبز اسمان مرادفان للابتكار والطموح والسعي الدؤوب لإعادة تشكيل العالم. وبينما نادرا ما تقاطعت مساراتهما بشكل مباشر، إلا أن إرثهما متشابك إلى الأبد، يمثل تحولا محوريا في التقدم التكنولوجي وتأثيره على البشرية. جوبز مايسترو العصر الرقمي أحدث ثورة في الحوسبة الشخصية والاتصالات، حيث نسج التكنولوجيا بسلاسة في نسيج الحياة اليومية. ماسك وعيناه مصوبتان على الكون، يبشر بمستقبل تتجاوز فيه البشرية مهدها الأرضي، مغامرا في الامتداد الشاسع للفضاء. الوصول إلى النجوم. إيلون ماسك ورحلات الفضاء. منذ أيامه الأولى كرائد أعمال في مجال التكنولوجيا، كان لدى إيلون ماسك رؤية عظيمة: جعل البشرية كائنات متعددة الكواكب. قاد هذا الطموح إلى تأسيس شركة سبيس إكس، وهي شركة مكرسة لإحداث ثورة في السفر إلى الفضاء، وجعله أكثر بساطة وتوفرا. يتجلى إيمان ماسك الراسخ بإمكانات البشر خارج الأرض في عمله مع شركة تسلا أيضا، حيث يقود عملية التحول إلى الطاقة المستدامة والمركبات الكهربائية، وهي خطوة حاسمة نحو مستقبل يتم فيه تقليل تأثير البشرية على الأرض. مشاريع ماسك لا تتعلق فقط بالعجائب التكنولوجية، إنها تمثل تحولا جوهريا في المنظور. إنه يتحدانا ألا ننظر إلى الأرض على أنها منزلنا الوحيد، بل كنقطة انطلاق للاستكشاف والاكتشاف. يثير سعيه الدؤوب لاستكشاف الفضاء الخيال، ويلهم الأجيال للنظر إلى ما وراء الأفق، معززا الشعور بالدهشة والطموح للكون. النهضة الرقمية. ستيف جوبز وقوة الواجهة. امتلك ستيف جوبز فهما لا مثيل له للعلاقة الإنسانية مع التكنولوجيا. كان يعتقد أن التكنولوجيا يجب أن تكون بديهيا وأنيقة، وأن تمكن المستخدمين بطرق لم يتخيلوها أبدا. تحت قيادته أشرفت شركة آبل على نهضة رقمية، حيث حولت أجهزة الكمبيوتر الضخمة إلى أجهزة أنيقة وسهلة الاستخدام، تتكامل بسلاسة مع الحياة اليومية. أحدث جهاز الآيبود ثورة في استهلاك الموسيقى، وأعاد جهاز الآيفون تعريف الاتصالات المتنقلة، وقدم جهاز الآيباد نموذجا جديدا لإنشاء المحتوى واستهلاكه. امتد تأثير جوبز إلى أبعد من الأجهزة نفسها. لقد فهم أن الابتكار الحقيقي يكمن في الواجهة، في سد الفجوة بين التكنولوجيا المعقدة والحدس البشري. لم تكن منتجاته مجرد أدوات، بل كانت امتدادا للعقل البشري، ممكنة الإبداع والتواصل والوصول إلى المعلومات كما لم يحدث من قبل. قصة رؤيتين، أساليب متناقضة، تأثيرات متقاربة. بينما يركز ماسك على النجوم، وركز جوبز على تحسين الحياة على الأرض، فإن مساراتهما التي تبدو متباينة تشترك في خيط مشترك: السعي الدؤوب للابتكار وتأثير عميق على مستقبل البشرية. تتقارب أساليبهما المتناقضة، أحدهما يصل إلى الكون، والآخر يحسن تجربتنا الأرضية. في نهاية المطاف، في طموحهما لدفع حدود الإمكانات البشرية. إن الآثار الاقتصادية والاجتماعية لعملهما لا يمكن إنكارها. تقود مشاريع ماسك التطورات في تكنولوجيا الفضاء والطاقة المتجددة واستكشاف الفضاء، مما يخلق صناعات وأسواق عمل جديدة. يستمر إرث جوبز في تشكيل المشهد الرقمي، مؤثرا على كيفية تواصلنا واستهلاكنا للمعلومات وتفاعلنا مع العالم من حولنا. يمثل تأثيرهما المشترك حقبة جديدة في التكنولوجيا والاقتصاد، حيث لا يعرف الابتكار حدودا،
ويحمل المستقبل إمكانيات لا حصر لها.